انسه بابا. انت بابا؟ مني انا؟ شو الحكي اللي قاعد عم تحكي؟ هو هذا الكلام الصحيح حبيبتي. توفيق، اليوم حسيت نفسي اغبى رجل بالعالم لان كشفتني كل اسراري، وراح اكون اغبى اذا خليتك تلعبين فيها. شو الحكي اللي قاعد عم تحكي لي؟